السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ بخير؟ نتمنى من الله تكونوا كاملين بخير وعلى خير. مرحبا بكم مرة اخرى، فيديو جديد، تجربه جديدة ان شاء الله تعالى من خارج المغرب العزيز، وبالضبط من مملكة التايلاند الجميله. جينا ندوزو ال congé ديالنا ان شاء الله تعالى، نرتاحوا شوية من stress ديال العمل و stress ديال الدنيا، وندوزو ال congé ديالنا ان شاء الله نرتاحوا فيه واحد شويه. هذه هي التجربة الثالثة ان شاء الله لينا هنا في اسيا، من بعد اندونيسيا وماليزيا التجربة الاولى والثانيه. هذه المرة الثالثة ان شاء الله هنا في اسيا، بالضبط في تايلاند. اللي جرب اسيا عمرو يبعد منا. شعب جميل، شعب طيب، بلاد زوينه. يلا وصلنا اليوم ان شاء الله تعالى. كالعادة النهار الاول تيكون للراحة والدوره الاستكشافيه في الاحياء اللي ساكنين انا بالضبط هنا في بوكيت، بالضبط حدا المطار تقريبا، ما بعدش بزاف. حتى الغدا ان شاء الله في الصباح ونشوف طريق الباطونك، نريحو فيها شي ايامات، من بعد نشوفو شنو فيه. donc غادي نحاولوا نستغلوا هاد العطلة ديالنا هنايا باش نبقاو في نفس المواضيع ديال القناة اللي هو التجاره. نحاولوا نشوفوا des malls، نشوفوا اسواق الشعبية ديالهم هنا كيفاش دايرة، ونشوفوا المنتوجات اللي عندهم، المقارنة ديال الاسعار بين اللي كاينه هنايا في اسيا واللي كاينه في المغرب، باش ما نخرجوش على الموضوع ديال القناة. حيت الا مشينا في السفر غادي نبقاو في السفر، ما غاديش نتقاداو منه. ولكن باش نبقاو دائما في المواضيع ديال القناة ونبقاو فيها، ما نخرجوش عليها بزاف. donc نشوفوا اي حاجة متعلقه بالتجارة ان شاء الله تعالى. شوفوا les produits كيف ما قلنا اللي كيتباعوا هنايا، المنتوجات اللي عندهم. ايوا هذا هو النهار لينا ان شاء الله الاول. النهار الاول دائما تيكون غير باش نصاوبوا ال carte SIM، كنديروا واحد كنرتاحوا من السفر، التعب، لانها رحله طويلة، واحد 16 ساعة ولا 18 ساعة تقريبا. يلا نرتاحوا شوية، نديروا ال carte SIM، نحتاجوا الانترنت، وهذا ما كان. بالنسبة لواحد المعلومة، الناس اللي تيقول لك راه تايلاند ولات بالفيزا، راه ما كاين حتى شي حاجة لحد الان. ما فتناش 2 دقائق في الديوانه، 2 دقائق ما فتناهاش، même pas، ما كايناش حتى 2 دقائق. passeport، بصمات ديال اليدين، وكاسات لينا 60 يوم ديالنا. يلا تبارك الله عليكم، نكملوا الفيديو في مكان اخر ان شاء الله تعالى. donc باش نكملوا على المعلومات، بدينا الفيديو على المعلومات، نكملوا على المعلومات. الفيديو الاول غيكون غير واحد الدورة استكشافيه صغيرة وبسيطه، نضربوا واحد الدويره هنا ونشوفوا شنو كاين. الصداع. donc كيف ما قلنا بان تايلاند مازال ما كايناش الفيزا، مازال 60 يوم. كيخصك غير ال passeport ديالك، تعمر TDAC هي واحد الوثيقة ديال الوصول، صافي هادشي اللي كاين. البي ديال طيارة aller-retour. وبالنسبة لواحد المعلومة اخرى، حنا دابا في شهر 8، كيف ما كتعرفوا راه شهر 7 و 6 و 8 و 9 تقريبا كامل تيكون فصل ديال الشتاء هنا في تايلاند. هادشي علاش تتبان لكم الدنيا خاوية شوية، ولكن راه واحد الجو رائع. اليوم ما صباتش الشتا كاع، ما كانت حتى شي قطرة الشتا اليوم، على عكس البارح. شفت انا الجو ديال البارح كانت الشتا، ولكن اليوم ما كاين والو. كاين الصهد من طبيعة الحال، الصهد والرطوبة، حرارة. حنا لابسين ال short، short وصندالة. donc هذا ما كان، هادو هما اهم المعلومات اللي كاينين لحد الان. donc الجو زوين، ما كايناش الشتا كيف ما قلت لكم، على العكس ديال البارح. و اول المنتوجات اللي خدينا من محبوب الجماهير 7-11. قرعه الماء 2.5 درهم. ها هي. Donc كنوصلوا ل 7-Eleven ونوريه لكم. محبوب الجماهير، كل ما بغيتي كاين تما، والثمن مناسب. تفيق مع 4 الصباح يجيك الجوع، تخرج تلقى 7-Eleven محلول. Donc هذا مكان كيف ما كتشوفوا الدنيا خاويه. دابا راه يلاه 10 الليل، 10 الدنيا خاويه، لان الناس كتخاف من موسم المطر. هنايا يقول لك راه غتكون الشتاء ويكونوا العواصف وهادي. على العكس لحد الان النهار الاول جو رائع، شوية الحرارة، لكن هذا شي حاجة عادية في الدول الاستوائيه. المهم حنايا النهار الاول كنضربو دوره خفيفه. بالنسبة ل carte SIM انا درتها غير من l'application ديال، درت 10 جيجا ب 100 درهم لمدة ديال شهر، حيت ضروري غنحتاجو الانترنت هنايا باش نتنقلو. Donc هذا مكان كيف ما قلت لكم، الفيديو الاول غادي يكون غير دوره خفيفه، يكون بعيد شوية على المحتوى ديال القناة اللي هو التجاره، ولكن هي كمعلومات بسيطة وصافي. من بعد نحاولوا نشوفوا اسواق شعبيه، نشوفوا المنتوجات اللي كيتباعوا، فواكه على الاشكال والانواع. ملي جيت هنا كناكل صراحة ال dessert بوحدو. ومحبوب الجماهير هو هذا 7-Eleven، اللي احتاجيتيها كاينه في اي وقت، 4 3 2 الليل، 24 ساعة على 24 ساعة، ثمن مناسب. Donc هذا مكان كيف ما قلنا مرة أخرى باش ما نطولش عليكم بزاف في هذا الفيديو هذا، ما يكونش طويل ما يكونش ممل. غنحاولوا نزوروا الأسواق، نشوفوا المنتوجات اللي كاينين هنايا، الأثمنة ديالهم، مقارنة ديال الأسعار. وهذا مكان واحد المشية في هذا الليل، يا سلام، والله إلا مشية جميلة. نتمشاو ما نصوروش الناس، كنحاولوا نتفاداو الناس ما نصوروهمش بطبيعة الحال احتراما لهم. Donc حنا تمشينا في هاد العشية هادي، صراحة عيينا السفر كان طويل شوية، كان فيه واحد ال retard ديال واحد ساعتين، donc كان الوقت بزاف. طبيعة الحال غادي نعياو. ايوا هذا مكان الرسول عليه الصلاة والسلام لا ينطق عن الهوى، سافروا تصحوا. السفر زوين، كيلاقيك بالناس وكتشوف ثقافات جديدة، بلدان جداد، والشعب آسيوي زعما من أطيب الشعوب صراحة. كيف ما قلت لكم هذه التجربة الثالثة ليا، غتبقى آسيا دائما هي الاختيار الأول والأخير. فين ما كانت الفرصة السانحة ليا زعما باش نسافر دائما غتكون آسيا. هاد المرة حنا في تايلاند إن شاء الله، واخا ما كانتش في ال programme، لأن كانت الفلبين هي المرتبة الأولى من بعد الفيتنام، ولكن قدر الله ما شاء فعل، لقينا راسنا في تايلاند. الدنيا خاوية صراحة، الدنيا خاوية، وحتى الأسعار اللي شفت أنا اليوم النهار الأول أسعار مناسبة. يعني الناس اللي كتخاف تقول لك راه كاين فصل ديال الشتاء دابا في تايلاند، ما خاصكش تمشي، ما خاصكش هادي، فكرة غالطة 100%. والله إلا الدنيا خاوية، ما كاين صداع، الوطيلات ما عامرينش بزاف، ثمن مناسب. مريح انا في واحد ال hostel دابا ب50 درهم النهار الاول كيف ما قلت لكم، غير باش حيت خرجت من المطار قلت نشوف شي حاجة قريبه باش نستريح النهار الاول. دغيا واحد 5 دقائق ديال الطريق مشيت على رجليا، وصلنا لل hostel ديالنا 50 درهم، بخير وعلى خير الحمد لله. Donc هذا مكان. اذا باش ما نطولش عليكم الفيديو بزاف، الفيديو الاول هذا كيف ما قلت لكم غير باش نضرب واحد الدويره خفيفه، تعرفونا فين كاينين ان شاء الله تعالى. اليوم معنا التيسير كيف ما وصلنا بخير وعلى خير، دوز الرحلة ديالنا ان شاء الله بخير ونرجعوا بخير وعلى خير. وبنادم يسافر مع راسو فين ما جاتو الفرصة يسافر، خاص غير تكون منظم الحياة ديالك، منظم الوقت ديالك، وعارف شنو كدير. السفر ساهل، واحد الحاجة اللي ساهل. كاين اللي تيقول لك لا خاصني فلوس بزاف، خاصني هادي، خاصني هادي، خاصني هادي. لا، الا كنتي منظم الحياة ديالك كيف ما قلت لكم، منظم الوقت ديالك، عارف شنو كدير، كتبقى بخير وعلى خير. هذا واحد ال market فيه الماكله، جيت ليه قبيلة قبل ما يطيح الظلام، ولكن دابا راه جمعوا. فيه الماكله، فيه اللباس، فيه الحوت، فيه واحد ال market شعبي زوين، ثمن مناسب. donc حتى لهنايا غادي نكون وصلنا للنهاية ديال الفيديو، باش ما نطولش عليكم بزاف، ما نخرجوش على المحتوى ديال القناه. الفيديوهات الجاية ان شاء الله غيكونوا خاصين بالمحتوى ديال القناة كيف ما قلنا، اي حاجة ديال التجاره، فيما بان لينا شي مول ولا شي market ديال électronique ولا غير électronique ديال، المهم اي حاجة متعلقه بالتجارة غادي نحاولوا نشوفوها ان شاء الله. يلا تهلا في روسكم، بارك الله عليكم، ليلة سعيدة، الله يعاونكم.